السلام عليكم متتبعي قناة صفريوية تيفي. نتمنى تكونوا كاملينكم بخير وعلى خير وما خاصكم حتى شي خير. اليوم بغيت نعرفكم على معلمة تاريخية عريقة بالمغرب اللي هي مسجد الحسن الثاني بالدار البيضاء، وغادي نمروا بأكبر نفق في إفريقيا اللي هو نفق الموحدين. إذا بقاو معايا حتى الاخر باش تعرفوا على هذه المعلمة العريقة وتاخذوا معلومات على حمامات المياه الساخنة وكذلك جنبات مسجد الحسن الثاني.
في مسجد الحسن الثاني من الداخل ومن الخارج في الوقيته ديال بين المغرب والعشاء. صراحه شي حاجه اللي هي جميله وروعه. بالنسبه لهاد الالعاب هادو كاينين في الجنب ديال المسجد. هاد الالعاب الصغارين تيديروا لهم 15 درهم، وبالنسبه لهادو اللي كبار هادو 30 درهم. يعني ممكن انكم تركبوا الاب والام والوليدات يركبوا ويضربوا دورات زوينين. صراحه شي حاجه اللي هي زوينه. نتمنى يكون هذا الفيديو هذا نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش لي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم واللي عزيز عليكم. بسلامه.